الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين. من طرق الربح من الإنترنت التي انتشرت خلال هذه الفترة الربح من خرائط جوجل، حيث تتيح فرصة الحصول على المال مقابل القيام ببعض الأعمال البسيطة مثل نشر الصور، وضع التقييمات والتعليقات. في لقاء اليوم نعرض لحكم وضوابط الربح من جوجل مابس أو خرائط جوجل. نجيب في نهاية الحلقة عن حكم العمل مع شركة تطلب من مسوقيها تقييم منتجات التجار، لكن بشرط أن يودع كل شخص يريد العمل معها مبلغا ماليا للاشتراك من أجل تقييم هذه المنتجات. ثم في نهاية المدة تعيد الشركة قيمة الاشتراك لصاحبه مع المبلغ المالي أو الأرباح الناتجة عن القيام بتقييم السلع. اعتدنا في بداية كل حلقة أن نطبق القاعدة الأصولية القاضية بأن الحكم على الشيء فرع عن تصوره. عليه نبدأ بتعريف جوجل مابس أو خرائط جوجل، والتي يمكن تعريفها بأنها إحدى الخدمات الخاصة بشركة جوجل الأمريكية، والتي تتيح للمستخدمين معرفة الأماكن والاتجاهات بدقة عالية، حيث تهتم الشركة بتوفير جميع المعلومات المتعلقة بمكان ما أو خدمة معينة. فجوجل مابس تقدم خدمات مجانية للجميع بدون أي مقابل مالي، حيث تساعد هذه التقنية المستخدم في التعرف على أماكن المطاعم أو الفنادق، الشركات، المؤسسات والشوارع والمدن والعيادات الصحية وأماكن التبضع والمتاجر الكبرى وأماكن التزود بالوقود، وذلك كله بغرض تسهيل عملية الوصول إليها باستخدام الهواتف الذكية، سواء التي تعمل بنظام الأندرويد أو الآي أو إس، كما أنها توفر للمستخدم معرفة الوقت اللازم للوصول إلى وجهته بشكل تقريبي، واختيار أقصر الطرق الممكنة للوصول لوجهته استنادا إلى الازدحام المروري في الوقت الحالي. يمكنك من خلالها مشاهدة الصور عالية الدقة من خلال الأقمار الصناعية التي تعتمد عليها هذه الخدمة، وذلك لمزيد من الدقة والجودة. من الممكن استخدام خرائط جوجل بدون الاتصال بالإنترنت، وذلك لتسهيل عملية الاستخدام والوصول إلى الوجهة الصحيحة. أما عن طرق الربح من جوجل مابس، فيمكن للشخص أن يجني الأموال عن طريق الحصول على نقاط من خلال أنواع كثيرة للمحتوى المنشور على جوجل المرشدين المحليين، والتي تتمثل فيما يأتي: الأول تقييم الأماكن وترك التعليقات كتقييم المطاعم والفنادق وغيرهما من أماكن الخدمات. الثاني يمكن الربح عن طريق الرد على أي من الأسئلة المطروحة فيما يخص أي مكان. الثالث إضافة بعض الصور الفوتوغرافية عن الأماكن التي يريد التوجه لها الشخص. الرابع التحقق من صحة معلومات تم إضافتها من قبل. الخامس إضافة الخرائط للمناطق التي يتوجه إليها الشخص، سواء كانت داخل المدينة الواحدة أو من خلال سفره إلى مدينة أخرى أو دولة أخرى. السادس إضافة علامة على أصناف الطعام واستكشافها وتقييمها. السابع وضع طريق للوصول إلى أي وجهة يتحرك إليها الإنسان. هذه الأمور تجعل الشخص يحصل على مجموعة من النقاط، يتم تحويل هذه النقاط بشكل تلقائي إلى أموال يستطيع الشخص الحصول عليها. أما عن شروط الربح من النقاط، فقد وضعت شركة جوجل عددا من الضوابط والشروط للراغبين في الربح عن طريق نقاط المرشدين المحليين. يمكن إجمال وهذه الشروط فيما يأتي: الشرط الأول أن يكون لديك بريد إلكتروني خاص بجوجل، وهذا أمر سهل وبديهي. الشرط الثاني إضافة وسائل الاتصال بالمكان الذي وضعته على الخريطة، سواء كان شركة أو مطعم. الشرط الثالث أن تضع رابط الموقع الإلكتروني الخاص بالمكان أو الشركة أو المطعم الذي تشير إليه أو تقيمه على خرائط جوجل. الشرط الرابع أن تتأكد من المكان الذي تريد إضافته وعمل تقييم عنه بصورة دقيقة، لأن غير هذا سيؤدي إلى رفض الإضافة الخاصة بك. الشرط الخامس أن تضيف المكان على الخريطة حسب تصنيفه في الشرائح المحددة: شركات شحن، عقارات، بنوك، مستشفيات، شركات تسويق، وهكذا. الشرط السادس الابتعاد عن إضافة أي أماكن ليس مرغوبا بها في مجتمعنا ولا تتماشى مع عاداتنا وتقاليدنا الإسلامية، كأماكن القمار أو الخمور. الشرط السابع الابتعاد عن المحتويات الزائفة أو البيانات غير الصحيحة. الشرط الثامن الابتعاد عن المحتويات غير القانونية أو التي تحض على العنف.
الشرط التاسع الابتعاد عن إضافة أي محتويات غير أخلاقية. الشرط العاشر عدم إضافة محتويات تسيء إلى أي جهة أو فيها ازدراء لشخص أو مكان أو طائفة، لأن تلك المحتويات تدعو إلى إلحاق الضرر بالأشخاص. بعد التعريف بجوجل مابس أو خرائط جوجل وطرق وضوابط الربح منها، يمكننا القول بجواز الربح من تطبيق جوجل مابس أو خرائط جوجل إذا تم الالتزام بالضوابط السابقة بصفة عامة. وفيما يخص الربح من التقييمات للمتاجر والمطاعم والشركات ومقدمي الخدمات على جوجل، فلا بد أن يعلم مقيم الخدمة على جوجل أن ما يقوله وما يكتبه من تقييم هو بمثابة شهادة بين يدي الله عز وجل، فيلزم أن يكون التقييم بعلم وصدق، فلا يجوز أن يقيم الإنسان شيئا لا يعلمه أو أن يقيمه بما لا يستحق زيادة أو نقصانا. وعلى ذلك فإن كان المقيم صادقا فيما يكتب ويقدم من التقييمات وعنده من الخبرة فيما تكلم عنه ما يؤهله لتقديم وكتابة هذه الشهادة عليه وتقييمه، فلا حرج عليه أن يتقاضى على هذا العمل أجر. فإن كان لا يعلم شيئا عنه فلا يجوز له أن يضع له 4 نجوم أو 5 نجوم، كما لا يجوز له لمقيم الخدمة أن يعتمد على ما يروج به المكان أو مقدم الخدمة لنفسه دون الوقوف على ذلك بنفسه أو بمن تقبل شهادته عندهم ليحصل على نقاط التقييم. فإن روعي ذلك يكون الحصول على المال مقابل تقييم الخدمة لا حرج فيه إذا كان التقييم حقيقيا وصادقا. أما في حال تقييم المنتجات دون استخدامها أو التحقق من جودتها طمعا في المكافأة، فحينها يدخل المقيم في دائرة الغش والخديعة للمشترين، ومن ثم يكون تقييما زائفا لا حقيقة له، بل هو من قبيل الكذب وقول الزور الذي نهينا عنه. دليل ذلك قول الله تعالى: إلا من شهد بالحق وهم يعلمون، وقوله تعالى: وما شهدنا إلا بما علمنا وما كنا للغيب حافظين. قال القرطبي في تفسير هذه الآية: تضمنت الآية جواز الشهادة بأي وجه حصل العلم بها، فإن الشهادة مرتبطة بالعلم عقلا وشرعا، فلا تسمع إلا ممن علم ولا تقبل إلا منهم، وهذا هو الأصل في الشهادات. ومن السنة النبوية قول النبي صلى الله عليه وسلم: من غشنا فليس منا. أما عن حكم العمل مع شركة تتعامل مع التجار لتقييم منتجاتهم وتطلب من كل شخص يريد العمل معها دفع مبلغ مالي بسيط من أجل تقييم هذه المنتجات، ثم في نهاية الشهر أو الفترة تعيد الشركة ذلك المبلغ لصاحبه مع مبلغ ثاني وهو الناتج عن تقييم تلك السلع أو الربح، فهذه الصورة تحدثنا عنها في أكثر من لقاء، بل نبهنا على أن القاعدة العامة في هذا الباب هي التحريم مع كل شركة أو تحريم العمل مع كل شركة أو تطبيق أو موقع يشترط رسوم اشتراك أو شراء سلعة منه للعمل معه والربح من خلاله، وعلى أن أخذ أموال من العميل مقدما لقاء وعد بإعادة هذه الأموال مع أرباح مؤجلة هو دائر بين الربا والقمار أو الجمع بين الربا والقمار، وأن وضع التقييمات في هذه الحالة إنما هو ستار وحيلة للتعمية. فهذه 3 مخالفات مترتبة على الاشتراك بمال في أي شركة أو موقع. فإن أعادت الشركة أموال عملائها وهم المقيمين في حالتنا هذه مع الزيادة أو ما تسميه الربح فهو ربا، لأنه دفع مالا للاشتراك كما تسميه الشركة وقد استرده بعد فترة مع الزيادة، وهو الربح على ما تسميه به الشركة فهو ربا نسيئة. وإن خسر ماله فهو قمار، وهو بين هذا وذاك لا يعرف هل يربح ماله كله أو يخسره بأكمله. ولذلك الأولى والأفضل أن نبتعد عن العمل أو الاشتراك في أي شركة أو منصة أو موقع يطلب منا الاشتراك به مقابل دفع أموال أو من خلال شراء بضاعة مع وعد بربح مؤجل. هذا والله سبحانه وتعالى أعلى وأعلم. على خير نترككم في حفظ الله وأمنه مع وعد بلقاء متجدد إن قدر الله اللقاء والبقاء، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.